السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا واحد المسجد هنا في هاد الحي ديالنا، واحد المسجد يعني ديال الحي، وكنت صليت فيه الله يتقبل صلاة المغرب وصلاة العشاء، يعني ما صليتش في هاد الليلة هادي ديال في هاد النهار ديال العيد، صلاة العشاء ديال هاد اليوم ديال العيد، هاد عيد الأضحى. ومن بعد ورا صلاة العشاء تلاقيت مع واحد السيد كان صلى تما في هذاك المسجد اللي صليت فيه قبيلة مع المغرب، قال لي ودي راه بقى فيا الحال، قال لي ديال الإمام كان كيصلي بينا، قال لي صلاة العشاء، وكاين واحد الدري صغير كان عارفو انا الدري الصغير هذا، قال لك الدري الصغير كان جا ورا إمام، والإمام تيقرا هذيك السورة ديال هل أتاك حديث الغاشية، وهذاك الولد هذاك الصغير يعني بدا كيقرا مع الإمام، يعني تبارك الله حافظ هذيك السورة هذيك، والدري يعني ما فاهمش وعارف باقي الله عنده شي 10 سنين ما كاملاش، وكيجي ديما كيسلم ليا مات يعني مات التراويح ديال رمضان، كنشوفو هاد الدري صغير ما عندوش با، يمكن كيجي بوحدو، كنصيفطو بوحدو داكشي كيجي بوحدو، الدري يعني أنيق ويعني وباقي صغير وتيبان معقول درويش، ماشي من دوك الدراري ديال الزنقة ولا شي حاجة، وكيجي كيعجبني، كيجي كيمشي ديما الصف قدامي ولا الصف لوراني. واحد الخطرة شفتو الإمام كان شافو جا قدامو رجعو شدو من يديه ورجعو، قال لي رجع اللور. والإمام هذا يعني كيدير شي مسائل يعني ما كيتلاقى مع حد ما والو، ديما بحال ديما معزول ولا شي، وتيكون مقابل مع الباب مع الدخلة ديال الباب باش الجامع، ملي كيشوف شي واحد جاي داخل تيبدا ينعت ليه، تيقول ليه سير قدام، زعما سير عمر الصف قدامي، وكيبغي يدير غير الناس اللي هما كيبغي هو، لأن الإمام اللي كيبان ليا صاحب حاجتو هذا الصراحة هي هادي، الناس كيشوفو يعني ما كيهضر مع حد ما كيدوي مع حد ما والو، هو من ناحية ديك الجبالة وداكشي قاصحين شوية. وهاد الدري هذا ملي كان قبيلة صلاة العشاء يعني متبعو في ديك الصورة ديال هل أتاك حديث الغاشية، يعني ملي سالت تاوي السيد قال لي ملي سالا الصلاة ديال العشاء، قال لي في البلاصة دار ودار في الدري، قال لي دار في واحد الدورة، يعني سير ما بقاش يوقف هنا، سير رجع اللور ما بقاش يعني. والدري مسكين تخلع وناض وحد الراس وتم غادي، والصندالة ديالو خرج ودار في واحد السيد، قال له انا ما خصكش دير معاه بحال هكاك، قال له دوي معاه بقاعدة وشرح ليه، شرح ليه قال له بالقاعدة، قال له راه الدري باقي صغير هذاك، قال له هما دابا الزنقة كيلعبوا هو كيجي للجامع هنا، ما ديرش ليه بحال هكا، ما خصكش تتعامل معاه بحال هكا، الله يجازيك بخير. وواحد السيد تا هو قال له ودي شوف، قال لي هاد الجامع صلي فيها بوحدك انت كاع، خلينا لك حنا كاع، يعني واحد السيد الناس كيشوفوا فيك كيتعامل شي معاملة ماشي تا ليه. وانا لاحظتو فيا يعني في رمضان في صلاة التراويح تيكون الإمام تيقرا وداك الشيء وتيغلط ولا كينساو شي حاجة، وتيكون شي واحد قريب كيرد عليه باش كيفكروا داك الشيء، وهو تيكون هو هاد الإمام هذا تيكون كيصلي اللور، ومن تما تبدا يعيط على هذاك السيد اللي كيلقن، تيقول له اسكت راه كاين اللي يلقن ليه بصح على الشيء، وكيبدا يعني داير شي سيطرة في هاد المسجد بحال تقول المسجد ديالو، هذا المسجد ديالو لا خص تتعامل مع الناس معاملة مزيانة، الله يجازيكم بخير. وانا على ما حسبت يعودوا لي، قال لي هذا راه قال لي قبيح، قال لي شي تصرف ديال قبيحة، قال لي كانوا كنجيبوا ليه الدراري الصغار باش يقريهم في الصباح مع شنو، قال لي واحد السيد عرف عايل ولدو جا ولدو قال لي واش كاين، قال لي واحد الكلمة قبيحة في وسط الجامعة، عايل وسط الدراري عايل واحد الكلمة قبيحة، يعني بحال لسان زنداق، ما عندوش كلام يفرقش بأنه راه وسط المسجد ولا هادي، وانت بقي إمام وتقول هاد الهضرة خايبة، تعاير الدري صغير مشى قال لي باه، ويعني تعاوني في الناس. ولكن هادشي مسؤولية ديال من مسؤولية ديال الناس اللي هما مسؤولين، يعني مسؤولين في المندوبية اللي تابعة وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، المندوبية اللي كاينة في عمالة درب السلطان ما كيراقبوش ما كيشوفوش التصرفات ويسولوا على الإمام كي داير، يسولوا الناس ديال الحي. كيفاش الامام، كيفاش كيتعاملوا، كيفاش هادي وكيفاش هادي. يعني التصرفات خايبة عيبه الله. شوف، والدري صغير بحال هكا تقمعو وتثبتو بحال هكاك، ويمشي مسكين كوك اليوم وجا بيت الله باقي صغير. خصك كذا حسو بحال ولدك مسكين. واش راح يبغي يشوف ولدي؟ مرة أخرى سمعت إما تيقرا، قرا بخاطرك، وهادي مشى الدور فيك الدور وتقمعو، باش تقول ليه نوض حيد من هاد السي، حيد ماشي معاملة هادي. الله يجزيكم بخير. راه الناس خصهم يراقبوه، الناس اللي هما مسؤولين، يعني مسؤولين في هاد المندوبية اللي تابعة وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، اللي هما دايرين ليه شي شهرية ربعة، هو داك يعني المأذون اللي كيديروا داك الشيء. يعني خصكم تراقبوا، الله يجزيكم بخير. وكاين واحد العدد ديال الناس حي ما كيمشي مسجد بعيد عليه كاع، وكيمشي يقول ما نصليش مع هذاك. راه كاين واحد العدد ديال الناس اسيدي تصرف هذا الشيء. وعلى ما تعاود واحد السيد قال لك كنجيبو هاد المسجد شحال من خطره، كنجيبو نمشي نفرشو شي حاجة، وداك الشيء كنجيبو كنجيو نرجعو ما تلقاوش داك الشيء ما نفرشنا.